السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وبافضل الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله. حلقه اليوم الجزء الثاني من حلقه 4 ملوك حكموا الارض، 2 من المؤمنين و2 من الكافرين. في الجزء الاول حكيت لكم على 2 ملوك اللي هما مؤمنين، واللي هو ذو القرنين وسليمان عليه السلام ابن داود عليه السلام. واليوم في هذه الحلقه ان شاء الله غنحكي لكم 2 من الملوك اللي هما كافرين، اللي حتى هما حكموا الارض من مشرقها الى مغربها. وقبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله كنتمنى انكم تكونوا ديجا شفتوا الجزء الاول باش تعرفوا علاش كنهضر. وإلا كان كيعجبكم المحتوى اللي كنشر كنتمنى انكم تبقاو تدعموني باشتراك وبلايك وتفعيل الجرس. ضروري تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وفي هذا الشهر ان شاء الله كل نهار كنحط حلقه جديده. ونبداو على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ودابا غنهضر لكم على الملك الثالث واللي هو اسمه النمرود. هذا الملك الظالم اللي كان مالك الارض من مشرقها الى مغربها، كان كيقولوا والله اعلم انه تعلم السحر من ابليس شخصيا. وهذا الملك الظالم كان القوم ديالو كيعبدوا الاصنام، وهنا انهم امرهم يصنعوا له الصنم على الشكل ديالو، وان امرهم انهم يعبدوه والعياذ بالله كان كيدعي الربوبيه. هذا الملك الظالم كان كيحكم الارض وكيامرهم بعباده ديالو. ملي سمع بان هناك شاب مسلم كيدعو الناس لعباده الله، هنا استدعاه باش يهضر معاه. وهنا كما ذكر القرآن الكريم اللي جاد ابراهيم في ربه، وهو هذا الملك الظالم اللي اسمه النمرود. هنا ملي دعا داك الشاب وهو ابراهيم عليه السلام قال له من هو ربك؟ هنا جاوب ابراهيم عليه السلام ربي الذي يحيي ويميت. وهنا قال له داك الملك الظالم انا احيي واميت. جاب 2 رجال من الحبس، قتل واحد وعفى على واحد. لكن سيدنا ابراهيم ما جادلوش وقال ليه الله الذي يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. هنا انبهر هذا الكافر وما عارفش كيفاش يجاوب. وكيقولوا سبب الموت ديالو باش يعرف الناس كامل بان هذا النمرود ما في يده حتى شي حاجه، وان الملك لله وحده. هذا الملك الظالم اللي اسمه النمرود كان واحد النهار تحدى، قال لي انا غناخذ الجيش ديالي وغنقاتل مع رب ابراهيم. هنا صيفط ليه الله جيش من جيوشه وهما الذباب قتل الجيش ديالو كامل. وذبابه هو اللي ما مات، وذبابه دخلت له من الانف ديالو للراس ديالو، وكل مره كتحرك كتزنزن في الراس ديالو. وكيقولوا ان هذا الملك الظالم كان حاكم الارض 400 سنه، ومن هاد 400 سنه عايشوا الله في العذاب 400 سنه اخرى. كانت ديك الذبابه داخله ليه راسو كل مره كتزنزن، وما كيرتاح حتى يضربوه بالاحذيه ولا بالمطارق. كيامر الجنود ديالو الناس يضربوه بالصباط وبالحذاء في الراس غير باش ديك الذبابه ما تبقاش تحرك. وهكا كانت نهايه هذا الملك الظالم. اما الملك الرابع اللي كان حتى هو كافر وحكم الارض من المشرق الى المغرب، كان كيقولوا له والله اعلم بنو خنصر. هذا الملك الظالم حتى هو كان حاكم في بابل، وقالوا بانه قبل ما يكون ملك كان قائد الجيش وكان جبار وكان قاسي. هذا الملك الظالم اي بلده دخلها كيخربها الا ما اتفقش معهم. وقالوا والله اعلم ان هذا الملك كان في زمن يحيى عليه السلام، والله اعلم. كان هذا الملك كان حاكم الارض كلها، وكان هذا الملك هو السبب في تشتيت بني اسرائيل. وغنحكي لكم القصه باختصار ان شاء الله. هذا الملك كان كل بلده كيمشي ليها يا اما يهب ثرواتها ولا يدخلهم في عذاب ولا يعذبهم. هنا كان ذهب للشام واتفقوا معاه، عطوه ثروات ديالهم، المهم ما هجمش عليهم. وكيقولوا والله اعلم ان بني اسرائيل ملي كانوا ذبحوا يحيى عليه السلام، والقصه ديالو كانت طويله نحكيها لكم مره اخرى ان شاء الله. يحيى عليه السلام ذبحوه، امر الملك ديالهم انهم يذبحوه وهو ساجد. وكيقولوا والله اعلم سلط الله عليهم هذا الملك
قبل حتى ما تنشف الجثه ديالو من الدم، يعني مازال الدم ديالو سايل، وهجم عليهم هذا الملك وقتل كل بني اسرائيل وشتت هاد بني اسرائيل، لانهم داروا امر قتلوا نبي من انبياء الله، والله سلط عليهم ملك جبار كافر دمر الارض ديالهم ونهب ثرواتهم. هكا هي قصه بن خنصر. النهايه ديالو الله اعلم، ما عرفتهاش وما مذكوراش حتى بلاصه من اهل العلم. هكا كتكون النهايه تاع القصه تاع 4 ملوك اللي هما ذو القرنين يذكر في سوره الكهف في القران الكريم، ونبي الله سليمان عليه السلام ابن داود لقصه ذكر عدد من صور القران الكريم. والملك الثالث اللي هو كافر هو النمرود، ما تذكرش الاسم ديالو ولكن تذكر الذي جادل ابراهيم في ربه في القران الكريم. اما بالنسبه لبن خنصر كاين ايه ولكن الله اعلم نسيتها حتى هي مذكوره، ما مذكوراش الاسم ولكن مذكور غير كما كيقولوا غير الاشاره لهذا الملك. وهنا كتكون الحلقه ديالنا سالات، كنتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم، ما نطولش عليكم هذه الحلقه ان شاء الله، وحلقه جديده ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.